ايه يا ابني انت؟ انت يا ابني ايه ده؟ ايه ده؟ انتوا مين؟ يا إيه خرابي إيه؟ إيه عاوزين ايه؟ انتوا عاوزين ايه؟ عاوزين ايه؟ ايه يا ابني؟ في ايه ده؟ عايزين انت وهو. اوعى حسن، ايه ده؟ انت اتجننت؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ كان لازم تاخد الإذن الأول قبل ما تخط جوه البلد. وانت يا ست نعيمة طالما نزلت البلد كان لازم تزورينا، ولا إيه؟ ولا إحنا خلاص ما عدناش على بالك، وحجك اللي كنت هتموتي عليه وجاي عشانه خلاص ما عادش يهمك. والله يا حسن كنت عايزة أزوركم بس مشغوليات بقى. حرام، اللي يحلف بالله كذب يتشوف نار جهنم. أنا مش هفوت اللي أنت عملته ده يا حسن. قال لك إن عايزك تفوته. بالعكس، ده أنا عايز الدنيا تسخن زي الجيم اللي بنلعبه أنا وأنت. كل ما تكون الدنيا سخنة كل ما اللعب يحلو. أنا مش فاهم أنت هتستفيد إيه من اللي أنت بتعمله ده؟ ولا حاجة. كل الموضوع إني عايز أعرفك حجمك، لأن اديت أنت لنفسك قيمة أكتر من اللازم. بعد كده لما تعوز تخطي جوه البلد تستأذن. ده فاهم؟ خدوه. تاخدوا ايه؟ على فين؟ اوعى. وحشتينا يا مرتبوش، وناوي اضيفك عندي يومين. طمني يا ابو علي، عملتوا ايه؟ لا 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 لا، بالراحه عليه شويه. لا ما تعلقهوش، انا عايز اعرف حجمه مش اكتر. واحده واحده. ماشي يا حبيبي، اشوفك قريب. مع السلامه يا ابو علي. عماله بس تغيلي بيتي وجوزي ومصدعاني بكلام كبير كده ملوش اي تلاته لازمه، وفي الاخر سايبه بيتك وعدالي هنا. انت كنت سالت عليا ولا عبرتني؟ طب يلا نمشي من هنا. يلا. لا انا هبيت هنا النهارده. ليه بقى ان شاء الله؟ من غير ليه؟ كده عندي اكتئاب، ما عايزاش اشوف حد. ماشي يا شمس، بس خليكي فاكره ان انت اللي بتجيبي الهم والغم والنكد كله. تصدق انا ما شفتش نكد في حياتي غير لما اتجوزتك. اه والله انت ما فيش فايده فيكي على فكره، ما فيش حاجه عدله تعمليها غير لما لازم في الاخر تشتميها بغباوه. نفسي مره اشوف لك حاجه كويسه. انت عامل زي القطط تاكل وتنكر. بقول لك ايه، امشي روح لمروان تقعد تحت رجله من النجمه، أحسن يرميك في الشارع وما تلاقيش تاكل يا مسكين. برافو. لا حقيقي برافو والله، وطلع لك صوت وبقيتي بتعرفي تتكلمي وتهددي كمان. طب ايه رايك بقى ان انا هروح لمروان فعلا، بس عشان اقول له على حاجه واحده بس. اخلص ناولوني الولاعه، عايزه اولع روما في حالها. ما تقول كريمه وبناتها اللي قاعدين في بيته متمرمغين في عزه، وبنتها اللي هي مراته اللي كل ما يشوفها قلبه يرفرف من جوه كده، تبقى هي اللي قتلت فريده مراته. صدق انك عايز حش رقبتك وقص لسانك. قسما بالله هو ده اللي حصل. لا ومش كده وبس، ده في مأنقح. بنت اللي اسمها سينا اللي مرميه في السجن دي، والوليه اللي اسمها زينات اللي نظرها راح، كريمه هي اللي متفقه معاهم على خطف ابن حسن. انا هوديكوا كلكوا في داهيه. تعالى هنا. رايح فين؟ رايح اقلب الدنيا على راسك وراس عيلتك واحد واحد. ما كل واحد لازم يعرف حقيقته. انتوا فاكرينها ايه سايبه؟ انت فاكره يا بنت ان انا هجيت منك من شويه؟ ولا تكونيش فاكره ان انا رجعت لك غصب عني؟ انا رجعت لك عشان حاجه واحده بس.
اللي في بطني، انما العيله دي انا ما يشرفنيش اقعد فيها يوم واحد بس. انت الغل والحقد والطمع عموم. الغل والحقد دي انا اتعلمتهم منكم، ده انتوا معلميني. فاكراك لوحدك، قلت ابات معاكي. مالكم متعاركين ولا ايه؟ مفيش يما، بس فتحي دماغه جايباه شمال ومحتاجه عدله. ما هو طول عمره دماغه شمال. بلك انت بعد عملتك وجوازك من مفيده كان لكش قعاد في البلد، بس احنا قلنا معلش عشان خاطر البت الغلبانه داي وغمضنا عينينا. اوه، يا ترى هتغمضي عينيكي برضه لما تعرفي ان كريمه هي اللي قتلت فريده وابنها؟ الكلام اللي بتقوله ده يخرب بيوت وتطير فيه رقاب، انت شايف الدنيا مش ناقصه. ما انا مش هسيب مروان كده على عماد، الراجل لازم يعرف، لازم يرتاح. الراجل من ساعه ما مراته ما ماتت وهو هيموت عايز يعرف مين اللي قتلها وقتل ابنه. مش هيصدقك عشان مروان عاجل. اهدى يا فتحي، ده اللي بيلاقي حيطه تداريه بيقول الحمد لله. يا راجل ده انت عايش وسط اكبر عيله في البلد. وعشان أكبر عيلة في البلد ما ينفعش كبيرها يفضل كده على عماه، وعشان انت كمان تعرفي ان انت متجوزة أنضف واحد في العيلة دي. انت واحد من العيلة دي يا فتحي، عيب يعني لو عينك شافت حاجة حفشة تدور وشك تعمل روحك مش شايف. ليه؟ عشان ايه؟ عشان ايه؟ كل واحد في العيلة دي لازم يعرف حاجة، وأنا مش هقول حاجة غلط لا سمح الله، أنا هقول اللي شفته. مش هتجيبها البر. هو مين ده اللي مش هيجيبها البر؟ يعني اللي بيقوله ده صح ياما؟ أيوة صح، أنت لسه بتسألي؟ حصل وشفته بعينيا. يا مري ده لو مروان عارف مش بعيد يقتلها، ايه عددتين اللي حطها على دماغنا؟ انت تسكت خالص وتقفل خشمك. لا مش هسكت، انا بقى عايز مروان يقتلها ويخش السجن ويتعلق لكم كده على حبل المشنقه عشان الكبير اللي انتم مصدعيننا بيه ده تشوفوه جثه قدامكم كده. انت مش هتطلع من هنا يا فتح. بعيد عني يا بنت بدل ما اخلص عليك. مش هسيبك فتحي. الكلام اخده عطا حبيبي. لا عطا بقى ولا عطية، الكلام خلص خلاص.